الأهداف لازم تنكتب لتتحقق، مثل ما لي عاملة أنا بالضبط، كاتبة أهدافي. الكتابة بتحفز طاقات كونية، بترسل إشارات للكون لحتى تحقق لنا أهدافنا. يا أيتها الشجرة، إن كنت تسمعينني مدي جذعك لي، رفرفي لي بأوراقك. خلص كلي صرعتيني. قد ايه صارت الساعة؟ 6. اطلعي لبرا! اطلعي لبرا! شبك يا حمارة؟ صار وقت تمارين طرد الطاقة السلبية. يا طعمك ويلعن أبوكي على أبو الطاقة السلبية. عم فكر ما اطلع على مشوار بكره، ما معي مصاري. انت لامتى بدك تضلي هيك غبية؟ كم مرة قلت لك احملي جزدان احمر؟ السر بالجزدان الاحمر، هذا بيفعل طاقة المال بشكل جدا رهيب. اي ساعة قلتي لي الطلعة؟ على 6. شو؟ 6؟ ايه شو يعني؟ شو يعني؟ أنا ولدانة ب5/10، عمري 20 سنة، وبكرة بيكون 30/11، على الساعة 6؟ ايه. 5 ضرب 10 زائد 20 زائد 11 زائد 30 ضرب 6 يساوي 666، 3 ستات. ايه شو يعني؟ 3 ستات هي طاقات شريرة، رح تنفتح بوابات زمنية كتير خطيرة وشيطانية، لا ما فيني اطلع أبدا أبدا. وليه؟